Bonjour mes élèves, on est arrivé au cours de quadrilatère particulier, رباعيات الخاصة. On commence par le rectangle, المستطيل. Essayons de tracer quelques rectangles ici. Par exemple, voilà, A ici et B ici. Comme vous voyez, un rectangle a 4 angles droits. 4 الزوايا قائمة. إذا نحاولوا نقيسوا هاد الزوايا هادو. Comme vous voyez, hop, ok. Comme vous voyez, ABCD est un quadrilatère qui a 4 angles droits. Essayons de refaire un autre rectangle. Voilà. EFGH est aussi un rectangle à 4 angles droits. Voilà. ندير رسم آخر. Ici, par exemple, voilà, I, G, comme vous voyez, IGKL, I aussi est un rectangle. يكون عندك في إحدى الحالات هادو اللي غيكونوا عندك في الدرس ديالك. Et voilà, عنده توا 4 angles droits. هاد الفيجور هذا معرفتش كيبان لكم مزيان. Voilà. كيف كتلاحظوا دابا غيبان لكم مزيان. A, B, C, D, E, F, G, H et I, G, K, L ce sont des rectangles. مستطيلات. ننتقلوا دابا aux propriétés du parallélogramme. On commence par la propriété numéro 1 qui est si un quadrilatère est un rectangle, alors il admet toutes les propriétés du parallélogramme. مزيان راه قلت الباراليلوغرام راه هذاك الشيء اللي كنقسم. زعما الا كان عندك كوادريلاتير عباره عن ريكتانجل مستطيل راه فيه كلشي لي بروبريتي ديال الباراليلوغرام. Par exemple, les côtés opposés ont même mesure. هانتوما الا خدينا لي ميزور ديالهم شوفها 5 سم 5 سم هادو ils sont opposés. هنا 2,1 2,1 comme vous voyez. نمشيو دابا l'autre. هنايا مثلا الا خدينا لي ميزور حتى هنا 2 سم 2 سم 4 4. علاش؟ حيت ديجا هو عباره عن باراليلوغرام، يعني ديريكتومون الا عندك ريكتونغل راه عندك تو لي بروبريتي دو باراليلوغرام. يمكن نزيدو حتى هذا الا بغيتو لي ميزور ها هما 4,2 4,2 4,9 4,9. بطبيعه الحال كيما بدلتوهم هانتوما الا بدلناهم كيبقى عندنا الا لاحظتوا بحال الا بدلنا عاوتاني ديزولي هكا كما كتلاحظوا الا بدلناه باي طريقه دائما كيبقى عندنا لي ميم ميزور. علاش؟ حيت اصلا ريكتونغل ديما خاصو يبقى فيه لي بروبريتي دو باراليلوغرام، ومن بين لي بروبريتي دو باراليلوغرام لي دو كوتي اوبوزي اون ميم ميزور. اي فوالا. La propriété numéro 2 que les diagonales d'un rectangle ont même longueur. يعني عندهم نفس طول. نرسموا لي دياغونال ونديروا ليهم الطول ديالهم ونشوفوا. فوالا. فوالا هادو هما لي دياغونال. الدياغونال هما القطع اللي كيصيروا ما بين جوج الحروف اللي ما متابعينش ياك، بحال مثلا اي و جي تيعطونا كوتي متابعين، و اي و كا حيت متابعين كيعطونا دياغونال. دابا يمكن لينا ناخذوا لي ميزور ديالهم. هذا الميزور ديالو هي 5,4 لا ميم شوز حتى هنا 5,4 كوم فو فويي. لاحظتوا واخا نبدل الثانيه شنو كيوقع؟ ديما كتبقى ميم ميزور. لا ميم شوز بور لي زوتر فيغور. يمكن لكم ديروا بحال هكا. فوالا 4,5 حتى هنايا 4,5. لاحظوا معايا 4,5 4,5. لا ميم شوز ايسي غنديروا الطول ديال هذا. الطول ديال هذا هو 6,5 وحتى الاخر غيكون هو 6,5. هيا نبدلها 6,5 6,5. صافي مزيان. هذه راه نورمالمون ديال سميتو ديال الدياغونال كله. La troisième propriété
si un quadrilatère est un rectangle, alors il a deux axes de symétrie. نوريكم فينا هما les axes de symétrie. Le premier axe qui passe par le milieu ديال AB ici, ou le milieu ديال DC MN, هو هاد MN. Donc هذا هو le premier. وهذا le premier axe. كيف كتشوفوا هو le premier axe. ها هو الأول. ثم تاني غيكون هو qui passe par les milieux de AD et BC. هذا axe de symétrie. وحتى الآخر اللي غيكون هنا axe de symétrie. ها هو غادي نرسمو لكم. Tout de suite, voilà. ثم voilà غيكون هو هاد OP هذا. دونك إلا رسمنا OP ها هو كيف كتشوفوا هذا MN axe de symétrie. كتلاحظوا هاد لابارتي هادي مع هاد لابارتي ils sont symétriques. وعاوتاني هذا axe de symétrie aussi. Voilà les axes de symétrie MN et OP pour ABCD. La même chose يمكن نرسمهم pour les autres figures. غندوزهم tout de suite دغيا. Maintenant, le deuxième quadrilatère particulier. Le deuxième quadrilatère particulier est le losange. بالعربية المعين. Un losange est un quadrilatère qui a ses côtés de même longueur. Essayons de tracer quelques losanges. نبداو مثلا نديرو واحد figure numéro 1. losange ها هو الشباب A B. لاحظوا معايا مزيان شتي A B C D. شنو قلنا بأن هاد اللوزونج هو عبارة عن رباعي عنده الأضلاع عندهم ميم ميزيوغ. نشوفوا واش فعلا هاد الأضلاع عندهم ميم ميزيوغ. لاحظوا معايا ناخدو لي ميزيور ونديرو اوب. لاحظوا معايا 3.2 3.2 3.2 3.2. هذا راه درنا حنا لوزونج يعني انا من الاول رسمتو لوزونج يعني معين. لاحظوا معايا فاش نبدلو مثلا هكا كيبقى لوزونج 3.2 3.2 كلهم بحال كيما بدلتو كيبقى عندنا لا ميم ميزور. الى كبرناه بحال هكا شوفوا معايا الى كبرناه بحال هكا كيبقى لي ميزور كيما هو 5 سنتيمتر 5 5 5 شتي كيما رسمتي. دونك ناخدو هذا البروميير فيغور وناخدو واحد لوطخ هنا حداه ولكن شريطه انه يكون لوزونج. يلا الشباب نديرو بلاتي نحيدو هاد لي ميزور صافي. وناخدو ici واحد اوتر لوزونج مثلا بحال هكا E F G H بهاد لا ميثود. فوالا ها هو على ما اعتقد كيبانو لكم الاشكال مزيان. دابا نمشيو لي بروبريتي ديال losange. Comme vous savez, un losange est un parallélogramme. يعني هو عبارة عن متوازي أضلاع. Donc la première propriété كيما درنا في rectangle, un losange c'est un parallélogramme, c'est-à-dire il possède toutes les propriétés ديال parallélogramme. منها القطران كيتقاطعوا في المنتصف. les côtés opposés ont même longueur عندهم نفس الطول. les angles opposés عندهم les mêmes mesures et aussi les diagonales ont même milieu عندهم نفس المنتصف. Et voilà. Maintenant passons aux propriétés 2 et 3 du losange. Si un quadrilatère est un losange, c'est-à-dire que ces deux diagonales sont perpendiculaires. Les diagonales sont perpendiculaires. غنرسم لكم لي دياغونال في هاد لي دو لوزونج اللي عندنا هنايا. فوالا
AC دياغونال الاول، الدياغونال الثاني هو BD، ها هو في هذا الشكل هذا. ندير لا بوين دانترسيكسيون ديال هادو فوالا، ونشوفوا واش فعلا اي سون بيربونديكولير. كما كيبان لكم اي سون بيربونديكولير. انا غندير لكم حتى القياس ديالهم A I D باغ اكزومبل. كوم فو فوايي ها نتوما زاويه قائمه. واخا نبدلوا الشكل، شوفوا معايا شتي، واخا نبدلوا الشكل التنعيه وديما كتبقى من طبيعه الحال شريطه انه يبقى لوزونج، يبقى معين. ديما الدياغونال كيكونوا اورتوغونال. هاد لي دو دياغونال كيكونوا من طبيعه الحال هما لي زاكس دو سيميتري ديال لوزونج. اذا هذه هي لا بروبريتي نيميرو 3. غنشوفوا حتى الشكل ديالنا الثاني نعاودوا فيه لا ميم شوز. لي دياغونال maintenant le point d'intersection, voilà, on déroule les mesures. Comme vous voyez, hop, angle droit. إذا واخا نبدلو تنعية وشتي ديما كتبقى هاديك لونغل كتبقى angle droit ديما ديال FH مع EG car ils sont les diagonales ديال لوزونج. ديما لي دياغونال ديال لوزونج كيكونوا بيربونديكولير وكيكونوا هما لي زاكس دو سيميتري ديال. نمشيو دابا للرباعي الأخير اللي بقى لينا اللي هو لو كاري اللي هو المربع. Maintenant mes élèves, passons au dernier quadrilatère particulier. Le dernier هو le carré. Le carré هو بالعربية المربع. Un carré est un quadrilatère qui est à la fois un rectangle et un losange. C'est-à-dire يعني عنده les propriétés, tous les propriétés ديال losange وعنده tous les propriétés ديال الريكتانجل. ما فيها بس نرسموا واحد الشكلين ديال المربع ولا ثلاثة. شوفوا معايا par exemple ناخدو الفيغور نيميرو 1 voilà A B C D. هاد A B C D est un rectangle. par exemple ناخدو واحد اخر هنايا 2 ها هو واحد اخر هوب هذا حتى هو est un rectangle. بطبيعة الحال عنده تو لي بروبريتي ديال الباراليلوغرام وديال يعني كلشي فيه مزيان ياك. اضلاع كلهم متقايسين، الزوايا كلهم فيهم 90 درجة. هادو لي دياغونال سكوب او ميليو كيتقاطعوا في المنتصف ومتقايسين وهما لي زاكس دو سيميتري ديالو. كلشي لي بروبريتي اللي شفنا في اللوزونج، كلشي لي بروبريتي اللي شفنا في الريكتانجل صحاحين هنايا. اذا هنا كنجي الاخير ديال هذا الدرس. نستودعكم الله. بطبيعه الحال يمكن لكم تتبعوا جميع الدروس، ضغطوا على واحد لوليان كاين هنايا، يمكن لكم تتبعوا جميع الدروس اللي كندير. وحتى الدرس PDF اللي بغاه يتيليشارجي راه غنحط لكم اللين اسفل هذا الفيديو. وما تنساو كما قلنا بارطاجيو الفيديو باش ندير لكم دروس اخرى ان شاء الله. لا تنسى الاشتراك في القناة ونشر هذا الفيديو لكي تعم الفائدة. إلى اللقاء.